السلام عليكم خاوتنا. هاد الفيديو قاسني بزاف، حكاية l'affaire تاع مونيا اللي حقرت خونا محمد. واش نقولك، والله العظيم غير ربي بعتك لينا. شوف واش نقولك، انا جوكر DZ، عايش في فرنسا، عايش في باب، قريت بزاف، قرينا بزاف، قريت حياتي قاع، la moitié تاع حياتي غير خدمة، نتعلمو نقراو l'électronique، l'informatique، كل ما يخص العلوم والتكنولوجيا، نقول عليه high-tech. واش نقولك يا منيا، حنا jamais حبيت ندير des vidéos parce que ما نحبش ندخل في السياسة بزاف، mais بصح ربي بعتك parce que حبيت ندير les vidéos. ندير لك فيديو ماشي على جالك surtout، mais موتي فينا حاجة، والحمد لله ربي بعتك لينا وتخلصيها ان شاء الله، وكاين قانون، ربي يجيب الحق فيك. تهدر على الجزائريين، تما 43 مليون قاع يريقو. انا نقولك صح صح، عايش في فرنسا، في l'Europe، نشوف الناس عريانات، البنات والاخر شابين، pourtant ما نريقش. بصح نقول حاجة، اللي تلبس حجاب والاخر هي اللي تعجبني الحقيقة، نهضر عليك. mais نقولك حاجة، والله العظيم غير درتي غلطة كبيرة. هادو الناس اللي ما يخلصوا فيك باش تهضري وتقطعي في الناس وتقطعي في الجزائريين، هادو ناس خلصوك باش ديري تخرجي بزاف المتبرجات والاخر. حنا نحبو لي متحجبات، voilà، تحبي ولا تكرهي. وهادو اللي راكي تما تعاونيهم باش يخرجوا المتبرجات، ما تقدرلهمش، جزائريات فحلات، فهمتي واش نقولك؟ الحقيقة هي أن البلاد هي من أكبر 10 بلدان، أكبر في المساحة في العالم الجزائر، ومن أغنى وأغنى بلدان العالم. هذه تحبوها ولا تكرهوها، كيما داك الوالي ما كاش يخرج من الطابلة، قال الطابلة ماشي تاع الاستعمار، تاع الاستعمار يا عبد ربي، تحب ولا تكره. مازال même هادوك الحبور، هادوك اللي يديروا الحبر لداخل، تقول لا تحبي تخرجوا لنا ناقل ربي. حنا ما نحبوكمش، نكرهوكم، نكرهو، ما على باليش كيفاش نكرهوكم للدم، يا الرب نكرهوكم للدم. اخرجوا من هذيك البلاد. قال لكم زيطوط روحوا ديو دراهم، روحوا الله يسهل. ما حبيتوش تخرجوا، كيفاش تما تقعدوا؟ parce que علاش ما كاش بقرة الحلوب يا الرب؟ راه ما تقراوش، قراو التاريخ تاعكم يا عبد ربي، قراوها. الجزائر محروسة بالله، راهي محروسة، دخلوا لها عشرات من الاستعمار وما قدرولهاش. حابين تستعمرونا نتوما الجزائر، تستعمروا الجزائر، نتوما خونة، نتوما حركة، وزدي حركي، وزدي صلعص. خرجوا من البلاد، خليو البلاد، ديروا لنا دستور اللي يساعد الشعب. ما تخرجوش l'armée، يا l'armée ما تخرجوش، ردوا بالكم. et c'est madame مونيا، حنا نريقو عليك ياك. قولك حاجة، أنا شدي في والله العظيم غير ماشي غير انتي تريقي، ماشي والله غير انتي تريقي. البنات اللي كاين اللي يشوفهم بنات شابات ظراف، والله العظيم غير انتيا وتريقي. سبحان الله، كيش هذا الجزائريين تسبي فيهم، والله غير بعتوك باش تسبي. داروا غلطة كبيرة يا الحمير. عرفوا كيفاش تسيروا، كيفاش كونوا كيما نقولوا ديكتاتوريين ملاح، كيما دارها بومدين الله يرحمه، كان ديكتاتور بصح كان راجل فحال. ما تعرفوش تخدموا هذه الاشياء، خرجوا من البلاد هذيك يا عبد ربي، خرجوا خلوا الرايس يطلع لنا رايس يفوت عليه الشعب تاع الصح. تبون ما راكش نتا حاكم تاعنا، انا نستعرف بك، انا مانيش نستعرف بك بليك رايس تاعي. رانا جزائريين، انا جزائري حر عايش في باب، عشت في باب، كبرت في باب، قريت في فرنسا قريب 10 سنين وانا احنا نقراو. هبلتونا، قريت عليكم انايا في فرنسا، نقرا عليكم، قريت عليكم واش درتو، واش خدمتو، واش خربتو. من 56 نتوما تدو فرنسا، من 56 تدي في الذهب والالماس والاخر، من بعد نتوما جيتو ديتو تقولو ما كاش. يا الجزائر راهي اغنى بلدان العالم، راهي تفوت الامارات 10 مرات. والله العظيم يا خوتي الجزائري مانيش نكذب عليكم، parce que علاش؟ راني قاريهم، قريتها كاع هاد الشي هذا. الجزائر من أغنى بلدان العالم. كذابين عليكم، يوم يكذبوا راهم يسرقوا وخداعين ومعاملين عاملين للأجانب. Bon مونيا، انا نقول حاجة، والله العظيم غير درتي غلطة كبيرة، والله غير درتي غلطة كبيرة، mais بصح في الصواب شفتيها لنا، نوضتي في الشعب، أكبر الشعب اللي ما لازمش تخلطي فيه خلطي فيه، pourtant عايشة معاهم وتعرفيهمش. انا خاطيني جاب روحي نقرا ونسكت، نقرا ونسكت، بصح نوصي الناس: ردوا بالكم، هذا راهم يخدعوا فيكم، راهم يسرقوا هادو. قرينا الدوسيات تاوعكم، سراقين كدابين خداعين يا ولاد الحرام. نعلط الراسة تاعكم يا الكلاب، نحرق الراسة تاعكم يا ولاد الكلاب، يا سراقين يا خداعين منافقين كدابين. يا تبون ولا راك خايف؟ اهدرها direct. يا les généraux تل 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 تل، vous êtes arrêt، vous êtes en arrêt. اهدرها direct، لازم تهدر en direct، ما تهدرش en différé. وكان ربي يقول بالك يتيريو عليا ولا ما تيريوش، وخلي الشعب والله العظيم كاع يدوهم للحباس. جندي simple يقول لك قال لي انا الرئيس قال لي نحكمك انت طهرا ونتيري عليك، ديرها لهم كيما دارها السلطان، هاكا يا فلان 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 condamnation à mort. حنا ما نديروكمش condamnation à mort، روح للحبس، tu vas juger. مونيا نعاودها لك، انت تهضري français bien وعلى بالي تشيتشيات تلعب بيها. يا والله العظيم يا نعرف انا جزائريين، اقسم بالله يا والله العظيم جيب متبرجة حاشاك ما على بالو بها، تي على بالو بالك يريق ولا نقولو قاع رجال كيف كيف. الله غالب حنا ماشي نريقو على جال القحاب حاشاك، mais الراجل كي يحب مرا يحبها، voilà، يحب يجني معاها ولا على باليش انا، فهمتي؟ اي بصح يا الرب بعدا قاع 43 مليون قاع يريقو عليك نتيا، انتي مريضة نتيا، انتي مريضة، انتي مقودة مقودة من راسك. راهي الله يهديك. بصح نقولك حاجة، والله غير مزية كي درتي la vidéo هادي، وخويا محمد هداك مسكين خاطيه، ناس ملاح، علاش راك تخلطي فيه وتسبي فيه، تبعتيلو des messages تاع السبان؟ والله غير حرام عليك. علاش حاسبة روحك تشيتشية française؟ Tu n'es pas belle, tu es méchante, tu es une sale racaille, tu es une salope حاشاكم. T'as pas insulté le peuple algérien. Tu es une merde. Tu vas la payer la sauce très très cher à cause de ça. T'as pas intérêt de toucher au peuple algérien. Il a trop souffert, 300 ans، يا رب، 300 سنة وحنا نسوفريو معاكم. الاستعمار بعد نتوما. C'est trop. قلبك هكا حجر كيما هكا نتيا. Tu n'es pas belle يا الرب. أنا نحب وحدة متحجبة. أنا نحب وحدة متحجبة. والزين يخرج منها يا الرب. تشع بالنور كي دير الحجاب. ما شتيش واحدة. كاين بنات ماشي شابين، والله يدير الحجاب والله يولي شابين، ولي شابة تزيد دير الحجاب والله غير تولي أكبر شابة، تزيد في chevaux. كي مريضة نتيا، انتي folle، va te soigner يا الرب، va te soigner. الله يهدينا ويهديكم يا خوتي. ما هاد الدولة هادي ماشي حقانية، هاد الدولة ماشي تاع الدولة الحقيقية، ماشي هادي دولة كيما نقولو عسكرية، حنا نحوسو مدنية، وإن شاء الله يرجع الحراك بقوة. وعلى بالك بلي tu es un mouton de sacrifice، راكو داروك مونيا، tu es un mouton de sacrifice، tu vas être sacrifié à cause de tes insultes. وتخلصيها غالية à cause de ça. يا خوتي انا واش نقول لك، انا هاد الفيديو درتها la première vidéo تاعي، ان شاء الله برك يكون غير الخير وهاد البلاد تنوض. سمعتي، الجزائر محمية بالله، تحبوا ولا تكرهوا. واخر كلماتي نخليها اخونا وش يقول، هاي ليك يقول فيها: ما تنساش الا انت قلتي موراك جيش، انا كي يكون معايا اللي فوق العرش ما يهمنيش شكون يكون تحت العرش، على بالي بلي اللي فوق العرش يقدر يسخر لي رجال وبنات الاصل وين ما نكون، وين ما نكون. وبلا ما تقول لي رجال الشرطه يجوا يطبطبوا لنا في الديار، حنا ما عندناش بيبان، عندنا ادارات، حنا نجوا ليهم يقولوا لنا برك حنا نجوا ليهم. والاغنيه الجايه ليك اللي مع العرش، اللي تحت العرش.